عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الرسول عليه الصلاة والسلام. متابعين ديالي الأعزاز الغالين، الله يحفظكم الله يخليكم ليا يا ربي. تعطلت عليكم، كان عندي شي شغل. أنا غنقدم لكم دابا الوصفة ديال الشخير، ديال يا نساء يا رجال اللي فيهم الشخير. ها هي غادي تهضر الأخت اللي مجربة هاد الوصفة. مجربة. السلام عليكم المشاهدين ديال خالتي حليمة. الوصفة اللي غادا تقدم لكم اليوم أنا هي اللي جربتها والصراحة تقال كنقسم لكم بالله إلا هاد الوصفة راها رائعة، واللي غادي يجرب هاد الوصفة غادي دائما يقول لي الله يرحم لك الوالدين. هادشي الله يرحمنا، الله يرحم لينا الوالدين كاملين. والله الوالدين هذه رحمة الوالدين، لأن هاد الوصفة أنا كنت اللي غنعاود لكم المشكل ديال حالتي مع الشخير. تحت ما كيبغيني نعس حداه الشانوج، لا الحبه السوداء ولا الشانوج، ولا نقدر نبات عند شي حد ولا بكثره الشخير. هذا باب الحمد لله الوصفه ديالنا هي الشانوج. ها هو كيف كتشوفوا راه كلشي كيعرف البركه ولا كل واحد اش تيقول. لا هذه حنا هنا في المغرب تنقولوا ليها الشانوج. ها هي هذه هاد الحبيبات هادو ها هما كتشوفوهم راه كيبانوا بحال اتاي، وانما راه الشانوج تمشي عند العطار، راه اي عطار عنده. انا هاد الشانوج ديتو عند مول العصاره كيعصر الزيت. انا خديت هاد الشانوج، خديت غير الزيت ديالو، ها هو ها هما كيف كتشوفوا في هاد القريعه. ديتو لعند القطار اللي كيقطروا ليا زيت، وكتاخدي كناخد انا ديك التقطيره ديال العينين، خويتها وغسلتها مزيان ودرت فيها هاد الزيت، وكندير نقيطه فيه هنا ونقيطه هنا. وليني قريتي عليه من صوره قريتي؟ لا خلي هذيك ديال الراس. هذا ما قريتش عليه ما والو، هذا هكا. ودابا عاوتاني نديروا لكم الوصفه الاخرى اللي لاش كتليق ديال هاد الشانوج. المهم كديري نقيطه في هاد النيف ونقيطه في هاد النيف، وراه حتى يحرق. واخا يحرقكم ما تخافوش عليه، لان كيداوي التهابات ديال الجيوب الانفيه، راه كيداوي التهابات. ما شاء الله. انا راني وليت عليه لاباس. انا راسي كيضرني بكثره الشخير صراحه تقال، راسي ديما مريض عليا. متابعين ديالي العزاز الغاليين، نتمنى وان شاء الله تجربوا هذه الوصفه. ها هي متجربه والله شاهد عليا، حيت هاد السيده اللي كتهضر معكم الاخت ديالي ام نزار، حتى هي راه عندها قناه في التيك توك، والحمد لله بين ما انا كنقدم الوصفات قالت لي انا يعني حضرتها معايا. اقسم لك بالله. السلام عليكم المشاهدين ديال حليمه اختي، تحياتي لكم وشكرا لكم على المتابعه ديالكم، وشكرا على التعاليق الزوينين ديالكم، وشكرا على حبكم فينا. يا الله يحفظكم ويسهل اموركم اخوتي والله، والخواتات والبنيات والوليدات وكاع كل من هو كيزور اخوه في القناه ديالو كيشجعوا. اقسم لكم بالله ملي كنمشي عند مين اختي ما كنباتش عندها، نبقى عندها 12 لوحده وكنجي فحالي. كنخافوا من الشخير. وكذبت مين اختي؟ فعلا نيت فعلا انا ولادي كانوا كيهربوا مني. المتابعين ديالي الزوينين اللي كيسولوني دائما، كل مره كيسولوني على الوصفه ديال الشخير هي هذه. نتمناو هذا الفيديو ما تخليوش يفوتكم، ضروري تدخلوا ليه وتجربوا هذه الوصفه. الزيت ديال ما تشريوش راه كيتباع عند العطار. كنتي غادا تفتحي من اختي؟ كنت غنفتح على نيفي، والحمد لله دابا وليت كنتنفس. ما كنتش كنقدر نتنفس، ما كنتش كنشم. والله لا نكذب عليك، دابا الشم وليت كنحس بولادي سبحان الله. دابا شوفي هذه الحبه السوداء ولا الشانوج، هذا ديتي عندك اللي كيقطر الزيوت. كيقطر الزيت غير في الزنقه، حاط الماكينه ديالو غير في الزنقه، يعني يخرج لك من الشانوج هذا الزيت. ما شاء الله، يعني زيت الشانوج. وهذه راه وصفه حقيقيه. ما تشريوش القرعه بحال هكا، غتدي الشانوج عند مولاه، كاينه مكتوبه عليها زيت الحبه السوداء، راه مكتوبه في واحد الوريقه كيتباع عند العطار زيت الحبه السوداء. وانما انا خديته هذا وقطرته على يدي احسن حاجه والله، لان ماشي غالي باش غادي الانسان غادي يعطيك الشانوج هذاك اللي غيقطر لك، غيعطيك الشانوج من عنده ويعطيك القريعه كيقطر، يقول لك راه 20 درهم. ما تشيش حاجه فيها كل شيء، فيها كل شيء. انا كنصحاب لا والله الا بصح انا كنصحاب كتشري الشانوج بوحدو كتعطيه هو ديك 20 درهم ديال التقطيره اللي غير اللي كيقطر. هذا هو اللي كاين، كنمشي عنده صافي وكيعطيك هذه القريعه عامره. الصراحه زوينه، وصفه زوينه. كديرها في التقطيره ديال العينين، ديال العينين غسلتها مزيان ودرت فيها، كنبقى ندير نقيطه في النيف. نقيطه من هنا ونقيطه هنا كل ليله. كتسرح لك مع نيفك، كتحيد لك دوك الجيوب الانفيه اللي كيكون فيهم التهابات، كتحرق وكتحمي، تحسي بها غدا كتحرقك.
والحمد لله ونتمنى شكرا لكم تجربوا هاد الحباب الوصفة. ديالنا واللي شكرا يخطيكم، لكم، الله يحفظكم. واللي دخل عندنا القناه يتفاعل معاها الله يسهل عليكم. ديروا ابوني وديروا جيم وكلشي كومونتير يكون زوين بحالكم. الله يحفظكم وشكرا.